انا بس عايز ابدا الفيديو بديت فاول ازاي. انت حسبتها من انهي اتجاه؟ هي من ناحيه ديت جماهير الزمالك سيازميكس هيقولوا عليها فاول وطرد وممكن اصلا يتعمل له محضر في الاسم عمر كمال عبد الواحد. انما من ناحيه ديت جماهير الاهلاويه اللي بيشجعوا الفرقه العالميه ما فيهاش اي حاجه، وهو الطبيعي اصلا المجمل ان هي ما فيهاش اي حاجه، ولكن التحكيم خسرنا كتير يا ابو. الماتش بينتهي 2-1 للنادي الاهلي بالناشئين. الاهلي بيعمل ماتش حلو جدا على زد. في كام لاعب كده في الاهلي كان جامد جدا قوي يا جدعان، يعني في شويه لعيبه اهلاويه كانوا حلوين قوي. الواد ابن سيد عبد الحفيظ اللي نزل ده انا عارف ان هو لاعب كويس وعنده قدرات والواد كويس. الولا بقى اللي عاجبني قوي اللي نفسي كان يبدا من بدايه الماتش، الولا معتز محمد. الولا معتز محمد ده يا جدعان اقسم بالله حته كريزه. الولا ده له مستقبل عالمي، ولكن هو الابرز مصطفى ابو الخير اللي في نص الملعب ومحمد عبد الله الجناح اليمين. الاثنين دول كانوا جامدين قوي يا جدعان. الولد محمد عبد الله ده يلعب في اي فرقه في الدوري دلوقتي مستريح. مصطفى ابو الخير نفس الكلام. ولكن احمد عبد القادر انا اكتر حاجه مفرحاني ان هو مش ماشي من النادي الاهلي. كهربا لحد دلوقتي ما فيش اي حاجه رسمي تثبت ان هو ماشي، ولكن كهربا النهارده كان عامل ماتش حلو قوي، ماتش جامد جدا بصراحه. ما شفناهوش بقالنا فتره من كهربا. اتمنى ان هو يستعيد مستواه حتى لو كمل مع الاهلي. اتمنى ان هو برده يستعيد مستواه حتى لو ما كملش مع الاهلي. ماتش حلو يطمنك على ناشئين. ولكن وسام ابو علي، وسام ابو علي لازم يرجع الدوري رسمي فهمي نصبي، مطلوب حيا او ميتا. لان فاستون مايلي المهاجم بتاع بيراميدز النهارده جاب هاتريك 3 تجوان. كان الفرق بينه وبين وسام 4 تجوان، دلوقتي بقى الفرق جون واحد بس. لو جاب جونين في الماتشات المتبقيه هيبقى هو هداف الدوري. انا مش عايز بيراميدز ياخد مني اي حاجه، لا احسن لاعب ولا هداف الدوري ولا الدوري نفسه ولا اي حاجه في الدنيا. فاتمنى ان وسام يلعب ماتشين كده، اخر ماتشين مع الاهلي، او ماتش واحد على الاقل يجيب فيه هاتريك ونخلص من الصداع ده وناخد الدوري. ناخد الدوري ما احنا خدناه اصلا لا مؤاخذه. ويبقى حسمنا الدوري بالناس الكبيره وكسبنا باقي الماتشات بالناشئين الخطيره.